السلام عليكم la famille، ça va؟ واش راكم؟ بخير، لاباس؟ الحمد لله. راكم تشوفوا رانا هنا، الاعلام الجزائر كاع راهي حاضره في المطار، مقلعين الهربه وين؟ l'Égypte، مصر. نروحو نسيبورتيو l'équipe nationale تاعنا، quart de finale، demi-finale، la finale، ومع les supporters grâce à جيزي. جيزي اللي عطاتنا l'occasion justement باش اليوم نروحو كيما رانا في هذا الوقت ونكتشفوا ولا نعيشوا ال quart de finale ensemble. شوف دركا هكذا هذا ونلحقوا les passeports l'aéroport، نبداو يسربيو les passeports تاع الناس parce que راح نديرو les visas وكذا. Ambiance راهي كبيره، راهي عطونا les passeports، خلونا نروحو. هاك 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 هاك. 1 2 3، viva l'Algérie! حبة التواشيه ما حبش يقول c'est l'excitation تاع الواش واحد يقول هكذا، c'est que parce que المطار درجة الحرارة ولا مش خارج، مش خرجت، مش خرجت، مش خرجت. هيا تفضل. رانا في الستاد، quart de finale officiel، demi-finale. ان شاء الله انا قاعدين. باينه بلي احنا قاعدين، mais expérience كيفاش؟ Vraiment. Qualification demi-finale، on va le faire. زوجة يا الولاد، زوجة. Enfin penalty هذا داروا لنا السكر، طلعوا لنا la tension، درنا كلش، mais bon الحمد لله داروها، استعرف بهم. C'est une mauvaise passe، c'était difficile، compliqué، mais de finale، demi-finale، هما يتعلموا كاع واش les erreurs تاع اليوم. حنا en tous les cas، encore une fois merci à Djezzy qui nous a permis نجيو لهذا l'événement، نعيشوا هذا الماتش، pourquoi pas une demi-finale، pourquoi pas finale. بصح شنو شوف راهم كثر مصاروه ولا les Algériens. نديرو راينا.